معمره الطبسيل بالزيت، ها هو معمراه بالزيت، وتندير له كريصات حتى تيعمر بالكريصات وتنحبس. السلام عليكم المشاهدين، ها انا اليوم عندي لكم الورقة تاع التريد. هاد العجينة تاع ترى من قبيلة انا تنلولب وتنحط، ها هي ها هي فاش غادي نطيبها نورقها راه غادي نوريها لكم. دابا راه غير تنلولب وتندير في الطاوات وغادي نكملها. ماش غادي نكملها غادي نوري لكم ان شاء الله كيفاش طيب وكيفاش القطاع تاعها. واحد السيدة قالت لك عافاك وري الورقة تاع التريد. العجينة تاع التريد لاله راه وريتها لكم شحال من خطره، لا لايحه في انستغرام، في فيسبوك، في اليوتيوب، في تيك توك، كاع القناة راهم فيها. المهم العجينة تندير لها غير هو الدقيق تاع القمح وفرينه، القمح وفرينه مشططين مزيان. واش باش عجنه تنطرطب شوية تاع الماء تاع الزعفران والملحه فقط، هادشي اللي تندير. ها فاش غادي نطيبها راه غادي نوريها لكم. انتم المشاهدين انا لوبتها، انا تندير معمره الطبسيل بالزيت، ها هو معمراه بالزيت، وتندير له كريصات حتى تيعمر بالكريصات، وتنحبس هي اللي نبدا نقرص. هناك نعمرو يرفد 12 ولا 10 ولا داكشي اللي يرفد الطبسيل ماشي مشكل، يعمرو. المهم تغطاو الكريصات بالزيت. ها شفتوا هانتوما المشاهدين خصهم يتغطاو بالزيت باش يجيو رطبات وزوينين ومقرمشين. ودرك ها هي الطاوه، انا تنغطي بالميكا ما نخليش عريان باش ما يقروش. وها المقله الخباز الخباز سميتو الخباز، سميتو المقله، سميتو ما عطا سميتو اخر، عطا الله السميات كل واحد اش يقول له. الفراح الله يرحم والديك خالتي بركة الفراح. والمهم انا غادي نبدا ان شاء الله نطيب ونورق وغادي نوري لكم في الطوراق وفي الدقراب ان شاء الله. يلا هانتوما المشاهدين انا تنطيب، انا نوري لكم قبيلة قلت لكم انا تنلول في العجينة. انا درك تنعمر ثاني في الزيت، عمرت الطبسيل الاول وهذا الطبسيل الثاني ونخليه، وغادي نعمر الطبسيل بالزيت. انا غادي نبدا نقرص ثاني. هاكا هانتوما المشاهدين غادي نبدا نورق وتنلوح في الخباز، وانا غادي نوري لكم نفك لكم وحده بوحده بلاتي تنلوح هادي وتشوفوا. هانتوما دير الفارينه والقمح اللي دايرة وشوية تاع الماء وشوية تاع الزعفران، الملحة قلت انا الماء، ها الماء باش تعجنات. تنشد الزعفران ترطب في الماء وتنزيد شوية. انا ديما عندي ضروري ندير الزعفران في المسمن وفي التريد. هانتوما المشاهدين دوك غادي نخلي هادي وغادي نقلب هادو هي اللي غادي نهز ونلوح. شوفوا تبارك الله راه قد ما انت تضربوه هي تتمشي تتورق. ها هي هانتوما المشاهدين العافية راه مهيله شوية. هانتوما غير جرها هكا وجرها هكا باش تجي مقاده مصوبه. هانتوما دوك انا غادي نقلب ونهز ورقة بورقه ونوري لكم كيفاش دايرة. يلا هز. هانتوما المشاهدين ها هي تبارك الله. دوك غندير الصينية وتنبدا نقص حيت باقا العجينة راه كثيرة. هانتوما المشاهدين ها شفتوها حامية. تنبدا نفرق، تنبقى نفرقها كيف بغيا، تنفرق وحده على وحده، تنعقب نجمعهم نلويهم، تنعقب نجمعهم ونديرهم كل كوميرات 6 ولا 8 ولا 10 على حسب، وتنقطعهم بالموس. كنت نقطع بالمقص ما بقيتش نقطع بالمقص. واحد المراة قالت لي يا بنتي عافاك راه ما بغيتيش تقطعي ليا بالمقص، قلت لها واخا ما كاين حتى مشكل نقطعو لك بالموس. والموس حسن، الموس تقطعي به الخضرة تقطعي به كلشي، ديما العقم هو الموس حسن من المقص. ها شتي ها ها انت تطيبي وانت تتنقصي وطيبي وتخلي شي بعضين وتزيدي عليهم. ها. شفتي؟ ها انتم المشاهدين، شفتوها؟ شفتوها كي دايرة بالرق. ودرك غادي نخليه تيبرد شوية بما كملت هادو، وغادي نبدا نقطع فيه وغنوريه لكم. يلا تاكلوا بالصحة والراحة. ها انتم المشاهدين، احنا نقطعوه دابا، احنا تنقادو فيه، نديروه كله كوميرات كيف هاكا. ها هما يا ها هما تنقطعو تنلولب وتنحط هنا. احنا محمد. حليتو دابا نقاد الثاني. نمشيو نستمروا على هاد الكيكه حتى نديرو كامل كوميرات. هي اللي نبدا نقطع بالجنويه ونوري لكم. هانتم المشاهدين، ودرك هذا نقطع. دابا الجنويه ماضيه احسن من المقص، ما تيضركش يديك، ما يجي تقطع هو هذاك زوين معاه. حبس بلاتي. هانتوما المشاهدين، هاك تندير ليه، ها هو تنحلو، ها تحلية كيبقى كامل تيتحل. وها الصينية فاش ندير، ها هو ها هو. شفتوا انا غادي نكمل صافي بركة المشاهدين باش ما يجيناش الفيديو طويل. ها هو يلا تاكلوا بالصحة والراحة، واللي بغى شي حاجة مية مرحبا به. يلا شفناكم على خير.